अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह के फजल व करम से हम लोग सूरह मायदा शरीफ याद कर रखे हैं। पारा नंबर 6 सूरह मायदा, आयत नंबर 3 से इंशाअल्लाह आज हम लोग याद करेंगे। तो जिस तरह मैं आयतों की तकरार कर रहा हूँ बिल्कुल इसी तरह आयतों की तकरार करें और शुरू से लेकर आखिर तक पूरा वीडियो सुने। इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। पढ़िए मेरे साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुर्रिमत अलैकुमुल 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 मैततु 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 वद्दमु حرمت عليكم الميتة والدم حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير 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 وما أهل لغير الله وما أهل لغير الله وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة وما أهل لغير الله به والمنخنقة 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 والموقوذة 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 والمنخنقة والموقوذة والمنخنقة والموقوذة والمنخنقة والموقوذة والمنخنقة والموقوذة وما أهل لغير الله به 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 والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة والمتردية والنطيحة والمتردية والنطيحة والمتردية والنطيحة والمتردية والنطيحة والمتردية والنطيحة والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به ولحم الخنزير
وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع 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 سبع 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 وما أكل السبع وما أكل السبع إلا ما زكيتم إلا ما ذكيتم إلا ما زكيتم إلا ما ذكيتم والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وما ذبح على النصب وما ذبح وما ذبح على النصب على النصب على النصب على النصب وما ذبح على النصب وما ذبح على النصب وما ذبح على النصب وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام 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 ذلكم فسق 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 जा निकालो وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق وأن تستقسموا بالأزلام أزلام وأن تستقسموا بالأزلام وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين اليوم يئس الذين اليوم يئس الذين كفروا اليوم يئس الذين كفروا اليوم يئس الذين كفروا من دينكم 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 فلا تخشوهم اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون فلا تخشوهم واخشون فلا تخشوهم واخشون فلا تخشوهم
واخشون. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم. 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 اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم. وأتممت عليكم. وأتممت عليكم. وأتممت عليكم نعمتي. وأتممت عليكم نعمتي. وأتممت عليكم نعمتي. وأتممت عليكم نعمتي. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. ورضيت لكم الإسلام دينا. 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 اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر. فمن اضطر. فمن اضطر. فمن اضطر. طر. طر. فمن اضطر. فمن اضطر. فمن اضطر. فمن اضطر. فمن اضطر. فمن اضطر. فمن اضطر فمن اضطر في مخمصة. في مخمصة. في مخمصة. في مخمصة. في مخمصة. في مخمصة. فمن اضطر في مخمصة. فمن اضطر في مخمصة. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف. غير متجانف لإثم. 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 فمن اضطر غير باغ. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم. فمن اضطر في مخمصة. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم. فإن الله غفور رحيم. فإن الله غفور رحيم. فإن الله غفور رحيم. فإن الله غفور رحيم. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. فإن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात इसी तरह आयतों की तकरार करें, इंशाअल्लाह बहुत जल्द कुरान पाक का एक अच्छा खासा हिस्सा हमें याद हो जाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।